السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من قناه شيوات نسيمه. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم براوات بجوج ديال الحشوات مختلفه. غادي نديرو نص بالكفته ونص بالدجاج. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للحشوه الاولى انا خديت هنايا 4 ديال البصلات كبار اللي قطعتهم رقاقين بحال هكذا. خديت هنايا صدر ديال الدجاج، عندي هنايا الملحه، عندي سكينجبير، عندي شويه ديال الخرقوم، عندي شويه ديال الابزار. غادي ناخذ شويه زيت العود، غادي ناخذ هنايا واحد الضريس كبير ديال الثومه محكوك، عندي هنايا واحد العويد ديال القرفه غير صغيور، وعندي هنايا نص ضامه ديال الزعفران. اول حاجه غادي ناخذ هذا الصدر ديال الدجاج غادي نديروه هنايا. الصدر ديال الدجاج انا محيده له الجلده، غادي نزيد عليها الثومه، غادي نزيد عليها الزعفران، غادي نزيد شويه ديال السكينجبير بحال هكذا، نص معلقه صغيره ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الملح، انا غادي ندير نص معلقه من كل حاجه، خرقوم والابزار. غادي نزيد هنا شويه ديال الزيت. هاد الدجاج هذا مع العطريه بحال هكذا نتوما كتشوفوا. كيف كنقول لكم بحال ديما انا كندير معكم غير قياس صغير باش نوريكم المقادير والطريقه ديال التحضير، وانتم اللي بغى يدير قياس كبير يضاعف المقادير. هانتوما كتشوفوا كيف شرملت هاد الدجاج هذا. غادي نزيد عليه غير واحد شويه ديال البصله ماشي كامله، هانتوما بحال هكذا بحال اللي كتشوفوا. انا غادي نردها تشحر واحد شويه فوق البوطه. فاش كنبغيو نشحروا الدجاج كيف كتعرفوا كنديروا غير الزيت، اما الا كنا هكذا دايرين العطريه مشرملينو ضروري ما كنديروا واحد 4 كاس ديال الماء باش ما كتحرقناش داك العطريه، ما كتلصقناش لتحت. انا غادي نشحر هاد الدجاج هنايا واحد شويه، وعاد غادي نزيد البصله الاخرى باش نشد عليه. نتوما شفتوا داك الماء اللي درنا كاع ما كيتلصق لنا. انا كنشحر هاد الصدر هذا ديال الدجاج بحال اللي كتشوفوا. انا غادي نزيد عليه هاد البصله هذه، بسم الله. غادي نزيد هاد العويد د القرفه حتى هو، غادي نزيد غير واحد شويه د المعدنوس بحال هكذا. صافي غادي نخلط هاد المكونات هادي. هانتوما كيف كتشوفوا فاش كتخليوها واحد شويه كتقلى هي راه بوحديتها كتطلق الماء ديالها. انا هنا راني زدت واحد طرف الصدر واحد اخر. انا غادي نزيد هنا واحد المعلقه صغيره ديال السمن الحار، اللي عنده يديرو واللي ما عندوش بخايس ما يديروش، ولكن راه كيجي غزال، كيجي في المذاق غزال مع الدجاج. وانا غادي نخليه هنايا تيذوب، وغادي نزيد واحد الكاس ديال الماء بحال هكذا، كاس ديال الماء اللي يكون سخون. انا غادي نشد الكوكوط ديالي هنايا واحد شويه، وغادي ندير عليها بوطه مهيله، غادي نشدها عليها واحد ثلث ساعه وغادي تكون طابت. ديك الساعه غادي نطفي عليها ونرجع لكم. بالنسبه للحشوه ديالي الثانيه اللي غادي ندير، عندي هنايا الكفته. القياس ديال الكفته تقدروا ديروا شحال ما بغيتو نتوما. عندي هنايا خز وحده وقرعه وحده محكوكين، عندي هنايا فلفله حمراء وفلفله صفراء، عندي هنايا بصله وحده مشلضه، وعندي هنايا الشامبينيون اللي قطعته صغيور بحال هكذا. غناخذ زيت العود، وعندي هنايا واحد الريس ديال الثومه محكوك، وغادي نسم هادشي كامل بصوص الصوجا. بالنسبه للعطريه غادي ندير غير الملحه والابزار، نزيد معهم الشعريه. انا هذه هي الشعريه اللي كناخذ. غادي درت الماء هنايا كيسخن كيف قلت لكم، هنايا غادي ناخذ جوج. غادي نزيد مع هادشي حتى واحد شويه ديال المعدنوس، وغادي نزيد واحد شويه ديال القزبور حبوب. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير. هنايا انا خديت واحد البول اللي درت فيها الماء سخون باش غادي ندير نطلق فيها هاد الشعريه هادي بحال هكذا. غادي نخليها هنايا تطلق، وغادي نمشيو دابا باش نصاوبوا الحشوه. هنايا المساله ديالي سخنات، انا درت فيها البصله، زدت عليها هنايا الثومه. غادي نشحر هاد المكونات هادي. الحشوه الاخرى راه عندي كطيب. غادي نزيد عليها هاد الفلفلات، غادي نشحرهم حتى هما واحد شويه. غادي نزيد عليهم شويه د الملحه باش كيجيو لذاذ، والبوطه مجهده باش حتى حاجه ما كتطلق الماء ديالها. ملي كيبداو هكذا كينزلوا واحد شويه، انا غادي نزيد عليهم الكفته. هانتوما بحال هكذا غادي نزيد لها هاد القرعه وخيزو. انا هنايا غادي نزيد واحد 4 معالق ديال الابزار بحال هكذا. غادي نزيد واحد شويه ديال القزبور يابس مطحون، اللي ما عندوش يقدر ما يديروش. شويه ديال الملحه، نزيد واحد شويه د الهريسه، غير هذا القياس هذا، ما غاديش نكثر على حساب الوليدات الصغار.
غادي نزيد هاد الشامبينيون اللي عندها شامبينيون فري ديرو. غادي نسم هادشي كامل بصوص صوجا. غادي ندير هنايا صوص صوجا، غادي ندير بزايد واحد شويه. المسا ديالي بعد ما طلقات صفيتها وقطعتها، غادي نزيدها هنايا باش كتعجبني هاد الشعريه هادي، كتجي زوينه وكتبقى معزوله الحبه على اختها. عرفتي راه جات لذيذه بزاف. هاد الصوص الصوجا كتعطيها واحد المذاق غزال، يعني ما تحتاجوش كاع ديروا العطريه. صافي الحشوه ديالي ها هي اللي وجدات، انا غادي نطفي عليها حتى تبرد مزيان. هنا الحشوه ديالي من بعد ما وجدات انا كنطفي عليها. غادي نزيد لها هنايا واحد شويه ديال المعدنوس، انا كنبغي نزيدو حتى للتالي باش يبقى عطى المذاق ديالو. اللي بغى يزيد زيتون مقطع ولا يزيد كورنيشون ولا شي حاجه كيبقى الاختيار ليكم. انا هاد الحشوه هادي اللي كتعجبني بزاف، ما كنزيد عليها حتى شي اضافات واحد اخرين. صافي غير بحال هكذا وغادي نحركها. صافي انا هنا الدجاج ديالي ها هو طاب، هانتوما بحال اللي كتشوفوا هو طاب. انا غادي نهزو، غادي نحيد هاد العيد القرفه اللي درت حتى هو. انا غادي نشعل على هاد البصله هادي البوطون مجهده بزاف، وغادي نخلي هاد البصله هادي تقلى. وفي نفس الوقت انا كنقطع الدجاج. فاش غادي تكون البصله ديالي كتقلى غادي نزيد لها واحد المعلقه كبيره ديال المعدنوس، وغادي نزيد لها واحد المعلقه ديال السكر سنيده. صافي بحال هكذا كنخلطوها ونخليها هنايا تقلى. هنايا تقطع لي الفيديو. انا البصله ديالي هي من بعد ما نشفت زدت عليها واحد 5 ديال البيضات، وبقيت هما كنحركهم مزيان على بوطه مجهده حتى نشفوا. هانتوما كتشوفوا نشفوا، ما بقاش فيهم كاع الماء. كيف شفتوا ما كتجيش كاع ميدمه. انا كندير غير شويه ديال الزيت بالعود وكنزيد مع هذاك المعلقه ديال السمن. صافي فاش كيطيب هكذا البيض ديالكم غادي تطفيو عليه وغادي تحيدوه، ما غاديش تزيدوا طيبوه اكثر باش ما كيطلقلكمش الماء. صافي ملي طفيت عليها غادي نزيد لها هاد الدجاج هذا اللي قطعت. كتقطعوه وكتحيدوا منه كاع العظام، غادي تخلطوه مزيان. صافي بحال هكذا وغادي نخليها تبرد، وداك الساعات نرجع نتلاقى معكم. كيف كتشوفوا معايا هادو هما الحشوات ديالي بجوج بيهم، راهم بردوا ليا مزيان. انا غادي نجيب الورقه ديالي ديال البسطيله باش غادي نبدا نعمرهم. هنايا انا خديت الورقه غادي نحيد لها هاد الجناب هادو اللي كيكونوا هنايا ناشفين. صافي هنايا انا حيدت لها غير هاد الجناب هادو اللي كيكونوا هنايا مشنتفين. باش كنقطع انا الورقه ديال البسطيله ديالي كنقسمها على جوج بحال هكذا. انا خديت الورقه هنايا كبيره كنطويها على جوج، كنعبر هنايا 4 ديال الصبعان وكنقسم بحال هكذا. هانتوما بحال هكذا بحال هكذا. غادي تبقى لي هذه حتى هي غادي نحلها نقسم. هانتوما بحال هكذا. غادي ناخذ واحد شويه ديال الزيت غادي ندهن به، وغادي ندير هاد الورقه ديالي. دائما الجهه الحاره هي اللي كتكون من الفوق والجهه الملسه هي اللي كتكون من التحت. درت لهم بحال هكذا. غادي نهز الحشوه ديالي شويه بالزيت حيت اصلا عندي الورقه هنايا مدهونه. غادي نزيدها غير شويه ديال الزيت، ومن الاحسن دهنوا غير بالزيت بلا ما ديروش الزبده. هني درت واحد شويه ديال الطحين مع الماء. اللي بغى يدير البيض البيض يلصق به، ولا كنلصقهم هنايا بالطحين مع الماء كيبقاو ليا مشدودين ومجموعين. واخا بحال قليتيوهم في الزيت بحال درتيوهم في الفران كيبقاو هكذا مجموعين ما كيتحلوش كاع. هانتوما هي ديال البراوه ديالنا كتجي هكذا، راه كتجي مجموعه ما كتخرج لها لا حشوه لا والو. هانتوما كنقبض هاد الطرف هذا اللي هنايا كنجيبو لهنايا، كنقبض في هذا الحرف هذا اللي كنكون معمره، كنعاود ثاني نقلبو بحال هكذا. كنعمر البراوه ديالي من هنايا وكنقاد لها الجناب بحال هذا الشكل هذا. هانتوما بحال اللي كتشوفوا كنعاود ثاني نقلبها وعاود ثاني نقلبها بحال هكذا. صافي هي كتشد وكتجمع. هانتوما بحال هكذا. كنحيدو هاد الطرف هذا اللي كيبقى من هنايا، نشدو بالطحين. الطريقه راها ساهله بزاف. هانتوما نعاود معكم نفس الطريقه. كنديرها هنايا وكنجر الحشوه لهاد القنت هذا، كنعمر هاد القنت هذا اللي هنايا بحال هكذا. كنهز هاد الطرف هذا اللي هنايا وكنقلبو هاد البلاصه هادي بحال هكذا. صافي كندخل هاد الحشوه اللي هنايا كنقادها باش كنقاد هاد الجنيبات هادو. ايوا كنعاود ثاني نقلب البراوه ديالي، نعاود ثاني نقلبها هكذا هكذا بحال هكذا هكذا. كنلصقها كندخلها هنايا من الداخل
هذا الشكل هذا. ها هي بالنسبه لهاد الجناب هادو بزاف الناس اللي ما كيعرفوش يعمروا بهم، انا كتقبطوهم فحال هكذا، كتنولوا لهم غير هذا الحرف هذا على هكذا وكتعمروا عادي بحال هكذا بحال الطريقه اللي وريتكم. هانتوما بحال هكذا عاوتاني تقلبوا البريوه. هانتوما شفتوها، عاوتاني تقلبوا وعاوتاني تقلبوا. ها هي هادي هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. كناخذوا هاد الطرف هذا اللي كيبقى كنقصوا منه، نخليوه هنايا غير طرف صغير، كناخذوا حتى هو شويه ديال الطحين وكنلصقوه به. هانتوما بحال هكذا. هانتوما هي البريوه ديالنا راه كيجيو كاملين فحال. هانتوما كتشوفوا يعني لا الوسطانيين ولا الطراف اللي كيبقاو في الجناب. صافي انا غادي نكمل بحال اللي قلت لكم هاد الحشوه هادي نكملها هكذا كامله بريوات. ديك الساعات نرجع نوريكم هادي كيفاش غادي نصاوبوها. انا ساليت الحشوه ديالي الاولى، انا بديت بالحشوه الثانيه كيف شفتوها هما جاو على هذا الشكل هذا. والحشوه الثانيه انا بديت هنايا فيها، انا بديت كنعمرهم. انا غادي نوريكم كيفاش ديروا الا بغيتو ديروهم بحال الشكل ديال السيجار. هاد الورقه ديالكم كتقسموها على جوج، هذا كتحتفظوا به. كتاخذوا هذا غادي تحيدوا لها هاد الجناب، غادي تحلوها على جوج وغتقسموها هنايا في النص. هانتوما بحال هكذا. انا غادي ندهن هنايا عاوتاني بشويه ديال الزيت. نهز الحشوه، تاخذوا هاد الجوانب هادي غادي تلويوها، غادي تجمعوها لهنايا للجناب وغادي تاخذوه من هنا بحال هكذا وكتجمعوا. هانتوما كتجمعوا كتجي على هذا الشكل هذا. حتى هي غادي تاخذوها طحين كتلصقوها به. ما تخافوش من الجوانب راهم مشدودين. هانتوما تما كيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نعاود نفس الطريقه لهادي، كتجمعوا هاد الجوانب هما الاولى باش ما كتخرجش لكمش الحشوه كاع وكتقلبوا. هانتوما ما كتزيروش باش واخا يتنفخوا لكم في الفران ما كيطرطقوش. كتجمعوا بشويه، غتاخذوا عاوتاني شويه ديال الطحين. هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا وشوفوا حتى من هنايا راها مجموعه. انا غادي نكملهم ديك الساعه نرجع نتلاقى معكم. هادو هما البريوات ديالي من بعد ما ساليتهم. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجيو. هنايا راه عندي كيلو ديال الورقه، يعني هي اللي جمعات ليا الحشوات بجوج، يعني كل حشوه دات ليا نص كيلو. هذه الحشوه ديال الدجاج، هذه الحشوه ديال اللي درت ديال الكفته. انا غادي نطيبهم ونرجع نتلاقى معكم. بالنسبه للاحتفاظ بهم في المجمد انا كنحتفظ بهم بحال هكذا ما طيبينش حتى كنبغيهم عاد كنولي نطيبهم. دابا انا غادي نطيب الكميه اللي غادي نقدم، ديك الساعات نرجعوا نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي لهم. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ديالي. هادو اللي درتهم على شكل ديال القنينطات وعمرتهم بالكفته. جبت غير شويه باش نوريكم كيفاش كيجيو. هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا. تقدروا طيبوهم في الفران ولا تقليوهم في الزيت، ديروهم يعني الطياب كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا غادي نحل معكم هنايا وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي. نتوما سمعوا التقرميشه، شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل راهم كيجيو مزيونين بزاف. انا غادي نوريكم حتى هادو ديال الدجاج كتجي الحشوه ديالهم غزاله. هانتوما سمعوا التقرميشه، كتجي الحشوه ديالهم غزاله ولذيذه بزاف. كنتمنى يعجبوكم وتجربوهم. ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم بلا جيم وتبارطاجيو لي فيديو ديالي مع الاصدقاء والعائله. وبالنسبه للناس اللي اول مره كتشوف لاشين ديالي ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. مع السلامه الى فيديو واحد اخر ان شاء الله وشي جديده.